حلو المكان مش كده؟ دي مدينة هادية في إسبانيا اسمها بيلميز، بس مش هيبقى ده حالها أبدا بعد أسبوع، لأن وضعها هيتغير من مدينة هادية لمدينة مرعبة لكل سكانها، وهيزورها أكبر العلماء والباحثين والخبراء في العالم عشان بس يحلوا لغزها اللي أصلا لحد النهاردة ملوش حل واضح. اللغز اللي قلب كيان المدينة بالمنظر ده ابتدى في بيت صغير جدا اللي اترسم على حيطانه وأرضياته وبدون أي تدخل إنساني، وشوش بشرية مرعبة. ازيكم؟ النهاردة معادكم مع لغز جديد، لكن من اختياركم. كتبه لنا أحمد عبد الناصر في تعليقات آخر فيديو. لو انتوا عندكم أفكار لفيديوهات جديدة اكتبوها لنا في تعليقات الفيديو ده، وأكيد هبص عليها وهختار واحد منهم أعمله الحلقات اللي جاية. وقبل ما نبدأ عايز أفكرك تشترك في القناة لو ما كنتش لسه اشتركت عشان نكمل في السلسلة دي مع بعض، وشغل زرار الجرس عشان ما يفوتكش أي فيديو جديد. لغز النهاردة ابتدى يوم 23 أغسطس سنة 1971. ابتدى في بيت قديم صغير عايش فيه ست كبيرة اسمها ماريا بيريرا مع جوزها خوان وابنها ميجيل. ركز قوي في الاسماء. في اليوم ده ماريا كانت لوحدها في البيت وبتقوم بشغل المطبخ العادي اللي بتقوم بيه كل يوم، لكن اليوم ده لاحظت بقعة غامقة غريبة على أرضية المطبخ الأسمنت. والغريب إن كل ما ماريا كانت بتقرب من البقعة دي تفاصيلها كانت بتظهر أكتر. فضلت ماريا تقرب من البقعة لحد ما لاحظت إن هي عبارة عن وش لواحدة ست. ساعتها ماريا استغربت وقالت يمكن تكون البقعة دي أثر أي حاجة وقعت على الأرض، وفعلا ابتدت إن هي تجيب المنظفات وابتدت تمسح وتنظف فيها بكل الطرق، لكن من غير أي فايدة. بالعكس الرسم وضوحها كان بيزيد أكتر، وده اللي خلى ماريا تنزعج قوي من الرسمة دي، وقالت لا انا ما بقاش قدامي حل الا ان انا استنى جوزي او ابني لما يرجعوا البيت ويحلوا لي المشكله دي تماما. وفعلا لما ابنها رجع لاحظ الخوف والقلق اللي مالين وشها، وعشان كده قرر ان هو يهد الارض الاسمنتيه اللي عليها البقعه تماما ويبنيها من اول وجديد. وساعتها بس ماريا قلبها ارتاح وفرحت جدا ان هي خلاص اخيرا هتخلص من الرسمه المزعجه دي. ولكن للاسف فرحتها ما استمرتش غير اسبوع واحد بس، لأن يوم 3 سبتمبر من نفس السنة حصل اللي محدش يتوقعه. في اليوم ده ظهر وش بشري جديد في نفس المكان لكن أوضح من اللي قبله. ومش بس كده، ابتدت الوشوش تنتشر في كل حتة في البيت بدل ما كانت بس موجودة في المطبخ. وفي بعض الأماكن ظهرت الوشوش مع أجزاء من أجسام بشرية. الوشوش منها كان للأطفال ومنها كان للكبار، وكان بعض الوشوش دي ظاهر عليها علامات الحزن، وبعضها التاني كان ظاهر عليها علامات الغضب. وكان من الطبيعي جدا بعد ظهور حاجة غريبة زي دي ان الجيران كانت تتكلم عنها في كل حتة، لدرجة ان الاخبار انتشرت ووصلت للعالم كله. وعشان كده اعداد كبيرة جدا من المهتمين بالقصص الغامضة والظواهر المرعبة ابتدوا انهم يزوروا بيت ماريا عشان يشوفوا القصص اللي سمعوا عنها عن الرسومات. ولما اتسألوا عن اللي شافوه قالوا ان المرعب كان انهم شافوا بعض الرسومات وهي بتتشكل قدام عينيهم. عايز تسمع الاغرب؟ بعض الوشوش كانت بتظهر وتختفي في نفس اليوم، والوشوش التانية كانت بتفضل زي ما هي لكن ملامحها كانت دايما بتتغير. والاغرب من كده بعض الناس لما حاولوا انهم يمسحوا الوشوش عشان يتأكدوا من ثباتها الوشوش ما كانتش بتتمسح لكن بتوضح اكتر، وملامحها بيظهر عليها الحزن اكتر من الاول. لما انتشر الكلام عن قصة ماريا وبيتها والوشوش المرعبة الكلام وصل لعمدة مدينة بيلميز، واللي أول ما سمع الخبر أمر العمال بقطع جزء من الأرضية بشرط يكون عليها واحد من الوشوش عشان يدرس، يمكن يلاقوا حل للظاهرة الغريبة دي. لكن أحيانا لما بتحاول تحل لغز زي ده بيظهر لك مجموعة ألغاز أكبر بكتير من اللي انت كنت بتحاول تحلها، وهو ده اللي حصل هنا. عايز طبعا تعرف ازاي؟ هقولك. مجرد ما العمال كانوا بيحاولوا يقصوا جزء من الأرض عشان يدرس كانت الرسمة اللي بتتقص بترجع تتكون تاني في نفس المكان،
والأغرب إن مجرد ما بتخلص الدراسة وبيرجع اللوح مرة تانية للبيت، بتختفي الرسمة الجديدة اللي ظهرت في البيت بمجرد رجوع الرسمة القديمة مرة تانية. وهنا السلطات ابتدت تشك إن دي خدعة عملاها ماريا بيريرا، وخصوصا إن ابنها أصلا كان فنان. وفعلا اتواصلوا مع خبراء من جامعات من بين دول العالم، وكان أهمهم بروفيسور جيرمان وبروفيسور هانزر بيندر، وطلبوا منهم إنهم يزوروا بيت ماريا بيريرا عشان يعملوا تحليلات أكتر للرسومات الموجودة على أرضيته وعلى حيطانه. وهنا نظرة السلطات لعيلة ماريا بيريرا اتغيرت تماما، وده لأن الفحوصات ما قدرتش تثبت أي تدخل بشري في الرسومات الموجودة. ومش بس كده، عملوا كل أنواع الفحوصات اللي ممكن تتعمل على الوشوش، ما قدروش يثبتوا أي وجود لدهان أو كلورايدريت أو نترات، فضة، ملح أو غيره. لكن كل ده ما كانش ليه أي نتيجة. وحتى اختبارات الأشعة السينية وفوق البنفسجية وفوق الحمراء ما أثبتتش غير حاجة واحدة بس، وهي إن الرسومات دي فعلا حاجة مريبة ومفيش أي تزوير من عيلة ماريا. هنا زادت حيرة العلماء وقرروا إنهم لازم يحفروا تحت الرسومات دي، يمكن يكون في أي مواد كيماوية هي اللي بتسبب ظهورها. وفعلا ابتدوا في الحفر، لكن بعد ما وصلوا لعمق 2.8 متر اكتشفوا حاجة نشفت الدم في عروقهم. لقوا هيكلين عظميين راسهم مقطوعة، ولما عملوا تحاليل دقيقة جدا على الجثث اكتشفوا ان الهياكل خاصة بشابين مراهقين، واكتشفوا كسور في الجمجمة بتثبت انهم كانوا بيتعذبوا قبل قتلهم بقطع رؤوسهم. ومن بعد اليوم ده مش بس الوشوش اللي ابتدت تنتشر في البيت، لكن ابتدت تظهر اصوات وذبذبات ضعيفة لكن تقدر تحس بوجودها. وهنا قرروا الخبراء ان هم يركبوا ميكروفونات دقيقة جدا تقدر تسمع الأصوات اللي احنا ما نقدرش نسمعها. وساعتها بس كانت الصدمة الحقيقية، لأنهم قدروا يرصدوا أصوات واضحة جدا وأنين وآهات لأطفال ورجالة كبار وستات. ومش بس كده، قدروا كمان يرصدوا بعض الجمل الواضحة، واللي كانت: الجحيم يبدأ من هنا، إنها لا تزال مدفونة، ماريا أريد أن أذهب، إنهما جميعا هنا، إنهم جميعا أموات، طفل صغير بيصرخ أمي، ونحن نعاني. وهنا طلب المحقق بيرو أمورس من ماريا بيريرا إنها تسألهم عن سبب وجودهم في البيت، وبعدها بلحظات الأجهزة قدرت إنها ترصد الإجابة، واللي كانت بسبب سوء المعاملة. وهنا كان لازم الموضوع يوصل للعلماء الكبار والمؤرخين، يمكن يقدروا يحطوا فرضيات توصلهم لنظريات تساعدهم يحلوا اللغز. وفعلا وصلوا لأكتر من فرضية، كل واحدة فيهم أغرب من اللي قبلها. ولكن كعادة لغز وجوه بيلمز، ظهرت ألغاز أكبر وخلت القصة مرعبة أكتر من اللي كانت عليه في البداية. جاهزين تسمعوا الفرضيات؟ الفرضية الأولى، فرضية المقبرة. بعد ما اكتشفوا الجثث اللي اتكلمنا عنهم، ابتدوا الخبراء يدوروا في الكتب التاريخية لحد ما لقوا وثائق بتثبت إن البيت ده مبني فوق مقبرة. المقبرة أيام الحكم الروماني كان بيدفن فيها الرومان، لكن بعدها جه الحكم الإسلامي واللي كانوا بيدفنوا أمواتهم في نفس المكان. وبعدها جه الحكم المسيحي في أسبانيا عشان برضو يدفنوا أمواتهم في نفس المكان اللي كان بيدفن فيه أموات المسلمين والرومان. وبعد كل ده اتبنى فوق المقبرة بيت ماريا بيريرا. من الآخر النظرية بتقول إن كل الوشوش اللي بتظهر في بيت ماريا هي وشوش الأموات اللي كانوا بيدفنوا تحت البيت على مدار التاريخ. النظرية التانية هي الخدعة، أو بمعنى أصح ظهور مجموعة من المشككين اللي شافوا إن في مؤامرة ما بين عيلة بيريرا وناس تانية على أساس إنهم يبينوا إن الوشوش دي هي ظاهرة خارقة، لكن في الحقيقة اللي رسم الرسومات دي هي عيلة بيريرا ذات نفسها. لكن طبعا نتائج التحليلات اللي قامت بيها الخبراء
اللي قالت إن مفيش أي تدخل بشري في الرسومات دي قضت على نظرية الخدعة دي تماما. وعشان كده وصلوا للفرضية الثالثة، وهي فرضية الباراسايكولوجي أو علم ما وراء النفس. والعلم ده ظهر في القرن ال19، وبيقول إن النفس البشرية عندها القدرة إنها تأثر في محيطها، وإنها تقدر تعكس شعورها على هيئة أصوات ورسومات بتبين الحالة النفسية للشخص. وعلماء ما وراء النفس شافوا إن اللي بيحصل هو تعبير عن اللي بيدور في نفس ماريا، سواء أفكار أو أحداث، وإنها بتحاول تعبر عن الأفكار دي بالرسم من غير ما تستخدم إيديها، لكن عن طريق التأثير في أرضيات البيت والحيطان بتاعته اللي بتتأثر بيها وبتظهر اللي بتفكر فيه. لكن جه الحدث اللي دمر الفرضية دي تماما، وهو موت ماريا بيريرا عن عمر 85 سنة 2004. ومع ذلك استمرار الوشوش في الظهور في البيت، يعني الموضوع ملوش أي علاقة بماريا. وعشان كده رجعت كل الاتهامات بالتزوير لابن ماريا الرسام. الأبحاث فضلت تزيد وتستمر على الرسومات على إيد أكبر العلماء وأشهرهم، ورغم محاولاتهم لإثبات التزوير لحد سنة 2014 وصلوا لحقيقة واحدة بس، وهو إنه من المستحيل وجود أي تدخل بشري في الرسومات الموجودة في بيت بيريرا. ولحد النهاردة وجوه بيلمز لسه بتظهر وبتختفي، والسياح بقوا بيروحوا هناك على أساس إنه بيت خارق للطبيعة. واليومنا ده مفيش أي نظرية قدرت تأكد سبب واحد بس لظهور الوشوش المرعبة. وبس كده، دي كانت حلقة النهاردة. لو عجبك الفيديو متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان ما يفوتكش أي فيديو جديد من اللي بينزلوا. ولو عندك أي قصة حابب إن احنا نتكلم عنها في الفيديوهات اللي جاية متنساش تسيبها لنا في التعليقات، واوعى تنسى تفعل زرار الجرس عشان ما يفوتكش أي فيديو. سلام.